قلت يا بنت يلي تطوي الثوب الأرداف، شط الحوار بدر بكر يميح في مرتع العشب التغر يفتغر، يا فم هجل ما شملوها منيح، والعنق عنق مذير عقب ما شاف بوردي لاقفله بضيحة، والعين عين موحش الراس مشراف يملى عيونه بالفجوج الفسيحة. يا بنت ما نرضى المهونة والاضعاف، لنا على روس المشاريف صيحة، لا تنشدين على المنازل والاسلاف يوم ذكر الماضي تهيج القريحة. الله. لا تنشدين عن المنازل والاسلاف يوم ذكر الماضي تهيج القريحة، فينا صفات الطيب يا بنت واوصاف ما تنطبق في غيرنا يا مليحة، دخيلنا يرقد ورا الوجه ما خاف، يا من وتحماه السلوم الصريحة، ناس معصاه ولو يبى حج والطاف تحت الحمامة واحد يستبيح، ونفوسنا دايم عفيفات ونضاف، وابداننا من كل علة صحيحة، صاحين صافين المشاريب واشراف، ما ناكل المتردية والنطيحة، وصلبين في وقت الشدايد وعراف، منا المشورة واختيار النصيحة، وانثارت الهيجة لنا وسط واطراف، وجه الحريب نقنعه بالفضيحة، وكرام لو يلحق بنا نقص وخلاف، نملى الصحن واللحفة بالذبيحة، يوم السنين الماضية حيل وعجاف ينقر لنا من هبة الريح ريحة، والعيش اللي تدبل الكبد تنعاف، النفس عما تكره مستريحة، دنيا تموج ولا رسمنا لها أهداف، يا ما تحتها من فعول قبيحة، تجهز الغازي وتسرع بالانكاف، ولا تنكفل بالفلس والقميح.